مهما عملنا وصفات من الكيك بالكريمة بالشوكولاتة بالحشوة دي بالحشوة دي، تفضل الكيكة اليومية او كيكة الشاي اللي احنا متربيين عليها هي احسن وافضل كيكة احنا نحبها. الكيكة البسيطة اللي امهاتنا كانت بتعملها لنا، اللي هي عبارة عن بيضتين وكوباية لبن وشوية دقيق، بتطلع احلى كيكاية معاكي. جربي الطريقة ان شاء الله هتعجبك. وانت شايفة الكيكاية بسم الله ما شاء الله منتفخة قد ايه ولونها ابيض وجميل. هنسمي الله ونشوف الطريقة. بس ما تنسيش بقى تعملي لي لايك وتشتركي معايا في قناتي مطبخ سميرة. هنا انا حطيت بيضتين بدرجة حرارة المطبخ، ورشة من الفانيليا، وكوباية من السكر. هنعاير بالكوباية بتاعتنا كل المقادير، وهقلب كويس. وممكن بالمضرب اليدوي عادي، مش لازم بمضرب الكهرباء، وممكن في الخلاط تمشي معاكي ما تقولش لا برضو. هنفضل نضرب فيها لما لون البيض والسكر يفتح كده. هنحط نص كوباية من الزيت بنفس الكوباية اللي احنا عايرنا بيها. مفيش اسهل من الكيكايه دي، ولا ألذ ولا اطعم منها مع كوبايه شاي باللبن كده. بصوا بقى يعني ملهاش حل. جربوها ان شاء الله هتعجبكم. هنفضل نضرب فيها كويس. هننزل كوبايه من الحليب الدافي مش السخن يعني، بس ما يبقاش ساقع قوي. بصوا البهدله اللي حصلت دي، واحنا بنحط الحليب نحطه بالراحه. دي كوبايه من الحليب مدفيها بسيط كده. هقلب فيهم برضو دقيقتين تاني مع الزيت والسكر اللهم صل على النبي، مع الزيت والسكر والبيض. واتاكد بقى انه خلاص كده قلبتهم كويس. هنزل كوبايتين من الدقيق بنفس الكوبايه، وهحط كيس بيكنج باودر اللي هو معلقتين او معلقتين الا ربع كده. انا حطيت الكيس كله، وهبتدي اقلب بقى. خلاص المضرب الكهربي انا مش محتاجاه، انا ممكن اشتغل كل الكيكايه بالمضرب السلك ده. وحطيت معلقه كبيره من الخل، دي اللي هتخلي الكيكايه بيضه خالص زي ما انتوا شفتوها كده. وهقلب واتاكد انه اتقلب كويس جدا. وبعد كده ادخلها. اجيب بقى اي صينيه عندي زي ما انتم شايفين، اي قالب الومنيوم، في رسمه ما فيهوش رسمه مش هتفرق معانا الكلام ده. انا بدهن بس بدهنه زبده. القالب ده جديد، كنت اول مره اجربه. طلع حلو جدا. والكيكايه الحمد لله ما لزقتش فيه ولا اي حاجه، لان في من بعض القوالب كده الكيك بيلزق فيها. هفضيها بقى زي ما انتم شايفين كده بالراحه. وبعد كده هدخلها الفرن في الرف الاوسط على درجه حراره متوسطه. لو ما عندكيش طيب، لو عندك هتدخليها على درجة حرارة 180. خدت بالظبط نص ساعة و5 دقايق، وعلى حسب برضو حرارة الفرن عندك. ودي النتيجة بعد ما طلعت. طبعا طلعت وسبتها بردت شوية. ما بفتحش عليها الفرن قبل نص ساعة من الوقت. سبتها بردت، وبعد كده بقى هنقلبها مع بعض ونشوف النتيجة بتاعتها. انا مهما عملت كيكات وعملت تورت وعملت جاتوهات، بتفضل الكيكاية دي هي احسن كيكاية بالنسبة لي. شايفين الحمد لله. بوريكم ان القالب طلع نظيف، رسمته حلوة قوي. طبعا لو القالب ده عملنا فيه كيكايه زوقناها كده وحطينا عليها شوكليت ولا اي حاجه، هتبقى طبعا شكلها هيبقى شكله حلو قوي. ما نقطعش الكيك يا جماعه لما يبرد خالص، عشان لما بنقطعه سخن بيهبط وما بيبقاش حلو. نسيبه في الفرن 5 دقايق قبل ما نطلعه، يعني ندفع عليه الفرن ونسيبه الفرن عليه 5 دقايق. بصوا انا مش عارفه انا قطعت القطعيه يعني حته الكيك كبيره ليه كده. بصوا مقطعها قد ايه، كبيره قوي. بس بسم الله ما شاء الله. شايفين الكيك حلو ازاي؟ طعمه حلو جدا، ما فيهوش زفاره خالص، ما فيهوش اي حاجه. الناس اللي بتشتكي من زفاره البيض جربوا الطريقه دي ان شاء الله تعجبكم. دي الطريقه اللي كل امهاتنا بتعملها، مش اختراع مني ولا حاجه. الكيكه اللي كلنا متربيين عليها. بصوا قطعت بقى، حسيت ان الحته كبيره قوي فقطعتها 2. جربوا الكيكايه. ويا ريت بصوا عشان الفتحات اللي في الكيك اللي انتوا شايفينها الخرام الكبيره دي، ندب نخبط الصينيه 3 4 مرات كده قبل ما ندخلها الفرن. انا خفت على الصينيه